بنص كيلو فول مدشوش عملنا الحفله دي كلها. مهما كلنا طعميه بره البيت هيفضل قرص الطعميه البيتي اجمل واحلى مليون مره. النهارده هنعمل الطعميه البيتي من الالف للياء، وكمان هنفرزنها نطلعها في فطار في عشاء وطبعا سحور. مش كده وبس، هعمل لكم حته سلطه انما ايه جهنميه. تعالوا نشوف الطعميه البيتي ازاي تطلع ناجحه ومية مية. اول حاجه عندي الفول المدشوش هنا منقوع لمده ليله كامله، هاخده عندي في الكبه. اول حاجه بقى هضرب عندي هنا الاول الفول المدشوش كله. بقعد افرم فيه لحد ما يوصل عندي للقوام ده من غير ولا نقطه ميه. بصوا بقى هعمل ايه، ودي خطوه مهمه جدا علشان عندي هنا الطعميه ما تسقطش فيه الزيت ولا حتى يكون لونها غامق. هشيل تاني الفول المدشوش اللي انا ضربته في الكبه واحطه في البوله عندي هنا، وهقلب عليه بقى كل المكونات التانية وهظبط اللون. الطعمية يا جماعة ما ينفعش يكون لونها قاتم، الطعمية لازم يكون لونها اخضر فاتح كده، هتبقى مظبوطة معانا جدا ومش هتشرب زيت وما تسقطش عندنا في الزيت وتجنن. اضافاتي بقى علشان اخد طعمية ما حصلتش ده كرات. طب لو ما عنديش كرات هاخد اوراق البصل الاخضر، هاخد الاوراق بتاعته واحط شوية ايه كرات. الطبق ده فيه كزبره وبقدونس مع بعض، برضه هاخد ايه حبه حلوين كده من الكزبره والبقدونس. 5-6 فصوص توم عشان اضربهم مع بعض، بصلايه واحده حلوه كده تكون صغيره. المقدار ده كله يا جماعه لنص كيلو فول مدشوش. واخر عندي هنا حاجه فلفلايه خضراء رومي، وممكن نحط حار لو عايزين. اقطع كل ده. طبعا انا ما بتبلش الطعميه ابدا غير عند القلي. لو تبلت الطعميه ملح وفلفل اسود وكمون وشلتيها في الفريزر انت كده للاسف خليتيها تاخد لون غير طبيعي وهتسمر وهتنزل ميه. هعمل ايه؟ مش هملح خالص غير عند القلي. انا كده اضافاتي خلصت، هقلبها بقى على بعضها كده وبعدين ابدا ارجع حبه حبه معايا فين في الكبه. نرجع بقى للكبه تاني، نحط كل الخلطه اللي احنا عملناها دي ونضرب حبه حبه علشان نظبط كمان اللون. لو احتاجنا خضره نحط، لكن ما يبقاش عندنا اللون كتير قوي قوي، الاخضر كتير هتنزل طبعا ميه ومش هتظبط لنا القوام، لكن نحتاج نحط افضل كتير ما نبقى الحاجه عندنا هي الكتيره. تعالوا نضرب بحرص رهيب. بعمل الخطوه دي ان انا ايدي في الكبه بمعلقه خشب من غير ما اوصل للاسلحه، وافضل اقلب. الموضوع ده بيخليها توصل للقوام المثالي. بصوا عامله ازاي في ايدي ناعمه وتجنن. عايزه اقول لكم ده اللون المثالي للطعميه المظبوطه، وكمان زي ما قلت لكم القوام. هنزلها كلها بقى في البوله عندي ونبدا بقى مرحله التفريز، وبعدين نقلي بقى وايه على مهلنا. طبعا كل واحده عارفه اسرتها هتاكل قد ايه طعميه، تقدري بقى تعملي الكميه اللي انت عايزاها. انا بفرزنها في كيس حفظ من غير زي ما قلت لكم اي توابل عليها، وبعدين بروح جايبه الكيس كده وفرداه تماما علشان ما ياخدليش مكان في الفريزر، واطلع منه كل الهواء. مهم قوي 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 لحد ما اوصل هنا للقفل، واروح ايه بقى قافله كويس جدا واحكم الاغلاق بتاع الكيس علشان ما يدخلوش اي هواء. اي حاجه بشيلها في الفريزر لازم اغطيها كويس جدا واحكم الغطا بتاعها عشان ما يدخلهاش اي هواء. عايزه اقول لكم ريحتها تجنن، مش بس لونها يجنن، ريحتها كمان. هنا بقى بنكتب عليها التاريخ لو عايزين، وخلاص احنا لو عايزين توزنوا يعني بس مش الدقه للدرجه دي، احنا عاملين حاجه لبيتنا. وطبعا نكتب عليها طعميه. هنا بقى هبدا اتبل قبل ايه القلي مباشره. هحط لها 3 حاجات: ملح ماشي ومش كتير،
ورشه فلفل اسود صغيره جدا برضو، وكمون، واخر حاجه بحرص شديد، بصوا ده بيكنج صودا، هاخد حاجه يعني بسيطه قوي واروح حطها هنا. عندي هنا بصوا حاجه بسيطه ميه هحطها، حاجه بسيطه، وبالويسك ده بقى واقلب كل ده علشان تبقى معايا برضو هشه جدا في القلي ومقرمشه طبعا. ده عملناه في الفريش اللي ما اتشالش في الفريزر، لكن لما نشيل الطعميه في الفريزر نطلعها هي كده كده هيبقى فيها نسبه ميه، نسيبها تفك تماما، نرش عليها زي ما انتم شايفين كده نفحه بسيطه جدا من البيكنج صودا، ونقلبها التقليبه دي ونبدا نقلي. طبعا في ناس بتحب بكزبره، ناس بتحب بسمسم، ناس بتحب ساده، زي ما انتم عايزين. انا هعمل هنا ايه بسمسم. يلا بينا اهو، نحط كده حبه حلوين في ايدينا. بصوا خطيره ازاي، ولا ميه ولا اي حاجه، كبيره صغيره زي ما انتم عايزين. وناخد بقى سمسم كمان نحط هنا زي ما انتوا عايزين، سمسم وكمان طبعا سمسم يكون ابيض مش محمص، ونحط في الزيت بتاعنا. زي ما انتوا شايفين، زي ما هتنزل زي ما هتطلع، ما فرشتش فيه الزيت، ما فتفتش خالص، هتطلع مقرمشه وتجنن. طبعا الزيت عندي هنا يكون على درجه حراره متوسطه، ما ينفعش يكون بارد خالص، لان بارد ده هيخليها تشرب زيت وممكن تفك معانا، ما يبقاش سخن قوي لدرجه ان احنا لما نحطها نلاقيها ايه اتشعوطت كده وما استوتش. دايما الزيت يكون معانا على درجه حراره متوسطه. هشه مستويه مقرمشه، والاهم من ده كله انها مش شاربه زيت، ما سقطتش في الطاسه، ما نزلتش فرشت، خطيره. بصوا ولا شاربه زيت خالص، وده بشهاده على فكره اللي ضاق. تعالوا بقى نعمل السلطه، انا بسميها السلطه الجهنميه. ناخد من السلطه نحط في سندوتشات وتبقى كده جاهزه للاكل. السلطه دي محتاجه شويه طحينه، ادي الطحينه اللي عندي، واحط عليها شويه ليمون وشويه خل، والتوابل بقى ملح وفلفل اسود، عايزين شطه طبعا نحط شطه. واقلب كل ده واضيف بقى شويه الميه، وافضل اقلب فيها لحد ما اوصل للقوام اللي انا عايزاه. بس كده بقت الطحينه جاهزه. تعالوا بقى نعمل السلطه. بصل احمر الكميه اللي انت عايزاها، عليها طماطم متقطعه مكعبات، عليها زيتون اسود او اخضر اللي انت عايزاه، وهقلب كده. همسك بقى الطعميه اقطعها بايدي 4/4، اقطعها بالسكينه، المهم تبقى عندي كده جاهزه على الاكل. الله سخنه وتجنن. عايزه اقول لكم الوصفه دي كمان تنفع جدا للطعميه عندنا البارده، اللي هي بتبقى باتت كده او بردت ونلاقي عليها زمزقه كده. لا انا مش هاكل طعميه بارده، الوصفه دي خطيره انها تشغل عندنا الطعميه البارده. نقلب بقى. وطبعا طعميه يعني جرجير، هجيب ربطه الجرجير عندي واقطعها نصين، وعلى طبق التقديم هروح حطاها كده. طبعا الفلفل اختياري، عشان كده ما بحطوش في السلطه كلها، لكن بحطه في الجوانب كده علشان اللي عايز ياخد. واخر حاجه بقى، الله الله، اخر حاجه بقى رشه الطحينه عندي على كل ده. عشق الطازه بقى السخن كده اللي لسه جاي من الفرن، ونروح مدخلين كده نص لجوه، وواخدين بقى. بصوا استنوا الاول طبقه جرجير حلوه في الساندوتش كده، ماشي. طعميه يعني فجل وجرجير على طول. والسلطه بقى بتاعتنا دي نروح حاشينها هنا في الساندوتش بتاعنا، جاهزه على طول اهي.
رشه الطحينه على الساندوتش بتاعنا، وبس كده. لا ثانيه واحده، قرن الفلفل الاخضر ده بالنسبه لي يعني جنبها كده. بنص كيلو فول مدشوش عملنا الحفله دي كلها، خزنا وفرزنا زي ما قلت لكم، فطار عشاء سحور، وكمان عملنا سلطه الطعميه الجهنميه وساندوتشات بقى مشكله. عايزاكم تجربوا الوصفه الناجحه جدا جدا جدا، وترجعوا تقولوا لي ايه رايكم فيها، وكل سنه وكلنا طيبين. كل وصفاتنا تجدوها حصريا على موقع الوصفة.com.